السلام عليكم اخوان، كما كنتم عندنا هذا المنتوج هذا ديال جهاز ريسيفر ايكولانك موديل زين 6. اذا هذا جهاز بارابول، المهم كما كتعرفوا جهاز استقبال رقمي خاص يعني بالنسبه للناس اللي كتبغي تخدم بالتفصيل في نفس الوقت كيبغي يخدم بالانترنت يعني بالانترنت. اذا كاين هذا الجهاز هذا عندنا ايكولانك زين 6. هذا من هذا الموديل هذا من بين افضل الاجهزه ديال شركه ايكولانك، يعني من بين افضل الاجهزه اللي كاين عند شركه ايكولانك. كاين هذا الموديل هذا الزين 6 اللي تصلح مؤخرا. المهم هذا الجهاز هذا راه ممتاز. في هذا الفيديو غنتعرفوا ان شاء الله على المميزات ديال الجهاز، ونتعرفوا ايضا على الشراكات اللي كيجي به، بالاضافه الى فتح العلبه نتعرفوا على شنو كيجي في العلبه، وايضا الثمن ديالو. اذا اخوان، بالنسبه للناس اللي كتبغي تخدم بريسيبتورات، يعني كاين اللي كيبغي يخدم اجهزه ديف بوكس كما هذا، سواء اوفيسيال او حتى اللي ماشي اوفيسيال كيجيو بالشراكات بحال هذا مثلا. يعني كاين هاد الاجهزه هادو ديف بوكس. المهم كاين اللي كيبغي يخدم ديف بوكس يعني غير بالانترنت، يعني تخدم غير بالانترنت، كيجيو فيه الشراكات ديال الاي بي، ولكن كتخدم بهم غير بالانترنت، ولكن كيعطوك نظام اندرويد، تخدم بنظام اندرويد يعني تخدم بحريه، تانستالي لي زابليكاسيون اللي عندك المهم كيف ما بغيتي، وتفرج في القنوات عن طريق انترنت. بالنسبه كاين اللي كيبغي هذا الجهاز هذا، يعني ماشي غير الجهاز هذا، كاين اللي كيفضل انه يتفرج الريسيفر. كاين بزاف د الموديلات، سواء هذا سواء اي موديل. المهم كاين هذا الموديل هذا حتى هو، نوريكم. كاين هذا الموديل هذا هو فيزيون فيكام، يعني بزاف د الموديلات كاين في الاسواق. المهم كنهضر غير الناس اللي كيبغيو يتفرجوا في القنوات، كيفضل انه يشري جهاز ريسيبتور، المهم استقبال رقمي، ويتفرج في قنوات بالتفصيل، وايضا كيفضل انه يكون فيه حتى الميزه ديال قنوات الشراكات يعني بالانترنت. اذا هذا الجهاز هذا رغم انه كيكون المهم ستوكاج ولا الرام ديالو كتكون صغيره بزاف مقارنه مع اجهزه ديف بوكس، ومع ذلك الخصائص ديالو ممتازه يعني بالنسبه للناس اللي كتبغي تتفرج في التفصيل. اذا هذا الجهاز هذا كيجي مجموعه من الميزات. اهم ميزه انه كيجي معالج جديد ديال اجهزه ريسيفر، كيجيب معالج جي اكس 6605 اش. اذا المعالج كاين في هذا الجهاز هذا. وايضا بالنسبه للميزات اللي كيجي فيه، المهم عندنا كيجي بجوج تريكوموندات كما كتشوفوا معايا. تريكوموند عاديه انفراروج، يعني كتخدم بها، خصك تكون مقابل مع العوينه ديال البارابول باش تخدم هاد التريكوموند. وكاين اللي كيفضل انه يخدم تكون التريكوموند يعني سريعه، وتكون كتخدم بالويفي. التريكوموند الثانيه ريموت كنترول كتخدم بالويفي كما كتشوفوا معايا. الميزه ديالها انه يمكن لك تخدم بهاد التريكوموند هذه فيما كنت يعني واخا تبعد على الريسيبتور، واخا تقرب التريكوموند، واخا ما تبيناش جهه الريسيبتور ماشي مشكل، ممكن تخدم لك مخيره. اذا كاين هاد الميزه هذه فيها المهم جوج تريكوموندات. التصميم ديالو كما كتشوفوا معايا كيجيب هاد التصميم هذا. الجوده ديال الكاليتي الصوره كتجينا فول اتش دي. بالنسبه لي كيبغي يخدم هذا الجهاز هذا مع الانترنت ما تحتاج لك لي ويفي لا والو. هذا الجهاز هذا اصلا فيه الميزه ديال الويفي، المهم فيه انتيغري يعني مدمجه في الجهاز، يعني بلا ما تخدم غتركب غتطلع لك الويفيات في لوبسيون ديال الويفي، غيطلعوا لك الويفيات اللي عندك قراب. المهم فيه مزيان انه فيه ويفي انتيغري. الريموت كنترول اللي هضرنا عليها التليكوموند الثانيه اللي فيها ويفي كتخدم 2.4 جيجا هرتز. وايضا حتى الويفي انتيغري اللي فيه راه حتى هي فيه ويفي 2.4 جيجا هرتز. كاين هاد الملتي ستريم اللي غنهضروا عليها حتى هي غنهضروا عليها. كاين هاد دولبي بلاس ديجيتال بلاس حتى هي غنهضروا عليها ان شاء الله في الفيديو. المهم بزاف د المصطلحات التقنيه غادي نشرحوها، ونتمناو ان المهم تكون توصلكم بكيفيه مبسطه. اذا فتحوا العلبه ونتعرفوا على المحتويات ديالها. اذا كما كتشوفوا معايا اخوان، الجهاز ديالنا هو هذا. المهم نفتحوا العلبه ونشوفوا شنو كيفاش كيجي. المهم كيجينا بهذا اللون. اذا كيجينا بهذا اللون الاصفر والاسود. اذا هذا هو التصميم ديالو، كيجينا بهذا الشكل هذا. هانتوما الاخوان، كاين عندنا ازرار التشغيل ديالو في الجانب. كاين البوطون ديال اون اوف، والبوطون ديال لي بوطون هاد جوج هادو ديال لي شين، الا بغيت تقلب لي شين ولا لي زوبسيون. كاين عندنا هنا المهم هاد البور هذا هو المنفذ ديال الفلاش اللي كنت بغيت تفلاشيه، المهم ما غنحتاجوش. وايضا عندنا هنا المنفذ ديال الاليمونطاسيون ديال الباور، الا كاين عندنا حيت كاين عندنا هنا الاليمونطاسيون ديالو. الادابتور كيخدم 12 فولت.
كاين عندنا اليو اس بي هادي، الا كنتي باغي تخدم بكلي واي فاي عاديه ولا باغي تجيب كلي باش تفلاشي هاد الجهاز، يعني تفلاشي ولا تدخلو القنوات من اليو اس بي. المهم كاين هاد البور هذا، او حتى تشوف الميديا ديالك، يعني تشوف الفيديوهات ولا التصاور اللي عندك في يو اس بي. كاين بزاف د الحوايج. كاين عندنا هاد البور هذا المنفذ ديال الاوديو فيديو. الا كان عندك هذا اللي ما كانش عندك الاتش دي ام في التلفازه، يعني اوديو فيديو كيكون عندنا الجاك الجهه ديال بحال المسمار ديال الزيت، يعني ومن جهه اخرى كيكون فيه ديك الفيشات اللي كيكون فيهم الاحمر والابيض والصفر. المهم هما هذوك كتركبهم في التلفازه اللي ما كانش عندك اتش دي ام. الا كانت عندك اتش دي ام مزيان، اتش دي ام اللي كان عندك في التلفازه مخيره، يعني غتستخدم بسهوله صوره ممتازه اللي كتوصل حتى لفول اتش دي، يعني غتركب هنا اتش دي ام وفي التلفازه اتش دي ام. هنا عندك هنا المنفذ هذا ديال العوينه، المهم العدسه ديال الانفراروج، يعني باش فيها افيشور في نفس الوقت كتقلب بالتليكوموند. المهم كاين هنا هادي هنا كتركبها وخلاص. هذا ديال التينيل، يعني الا بغيت تركب ديريكت الخيط ديال البارابول تركبو مع التبصيل. اذا المهم هنا كاين عندنا واحد الشاشه كتجي هنايا فيها الارقام. اذا الاخوان هذا هو الجهاز ديالنا، ممكن كتشوفوا معايا، وهذا المهم هذا ما نحتاجوهاش. اذا هذا هو الجهاز ديالنا اخوان، كيجينا بهذا التصميم هذا. اذا باقي محتويات العلبه كما كتشوفوا معايا، كاين هاد التليكوموند هادي. هاد التليكوموند هادي هي اللي هضرنا عليها، قلنا واي فاي، كتخدم بالواي فاي. هانتوما اخوان كتجينا بهذا الشكل هذا، التليكوموند طويله كيجيو فيها بزاف ديال لي زوبسيون. نتوما اخوان التليكوموند ديالنا هي هادي، ريموت كنترول واي فاي، كتخدم 2.4 جيجا هرتز وسريعه. حتى الاداء ديالها كتخدم، كتحسب انك كتخدم بالبارابول، ماشي كما كتخدم قبل التليكوموند انفراروج كتخدم بها ثقيله، تبقى تكليكي يلاه باش تحرك من بلاصتك. هادي اي بلاصه تكليكيتي فيما تحركتي المهم كتلقاها خدامه معاك مزيان. بالنسبه لباقي المحتويات كاين عندنا ادابتور كما قلناش، او الشارجور كيجينا ب 12 فولت 1 امبير، اذا كيخدم لنا هذا ب 12 واط. هذا هو الشارجور ديالنا. كابل اتش دي ام اي، وايضا هذه هي العوينه او العدسه، المهم منها مستقبل ديال الانفراروج، يعني هنا كاين عندك الانفراروج ومنها افيشور. المهم هذه كلشي عارفها بلا ما نهضروا عليها بزاف. صافي لنا دي زاكسيسوار ديال السيبورا لي بيل، وايضا كاين عندنا هذا ريموت كنترول. هذه ريموت كنترول، المهم حتى التصميم ديالها زوين. ها هي هذه انفراروج، هانتوما انفراروج. وهذه الثانيه هذه واي فاي، هذه كتخدم لك واي فاي تخدم بها مرتاح. هذه الا كان عندك شي مشكل المهم بغيت تخدم بهذه ولا هذه، شوف انت على حسب. المهم هي عندك وحده ريزيرف تخدم بوحده وتبقى لك وحده ريزيرف. المهم هادشي هما المحتويات ديال العلبه ديالنا. اذا نجيو دابا المميزات، نهضروا شويه على المميزات اللي كيجيونا في هذا الجهاز. اذا كاين بعض المصطلحات التقنيه اللي غنهضروا عليها غنحاولوا نشرحوها ببساطه. بالنسبه للاشتراكات اللي كيجيو في هذا الجهاز هذا، اول اشتراك المهم اللي كيجي فيه هو الاشتراك ديال فوريفر اس او. هذا الاشتراك هذا المده ديالو هو 12 شهر، كيخدم بالتفصيل، يعني سميتو الاشتراك كتخدم بالتفصيل. راكم عارفين الفوريفر كلشي عارفو، المهم راه تام غير بالتفصيل هذا، ما كيحتاجش بزاف الكونيكسيون، يعني غير شويه الكونيكسيون كيخدم خير. بالنسبه للاشتراك الثاني 12 شهر. اذا بالنسبه للاشتراك الثالث اللي كيجي فيه هو الميد تي في، المهم كاين فيه الميد تي في حتى هو المده 12 شهر. هاد الميد تي في هادي كتخدم لك فيها اللايف، وايضا الفود يعني الافلام والسيريز. بالنسبه للمسلسلات يعني 12 شهر فيهم كاملين. كاين عاوتاني عندنا اشتراك اخر ديال ديما لايف. ديما لايف مده الاشتراك ديالو هو 3 شهور، كتخدم بها ديما لايف يعني اللايف في القنوات مباشره، ايضا قنوات بالنسبه للافلام والمسلسلات هادو كاملين 3 شهور. بالنسبه للاشتراك الممتاز في هذا الجهاز حتى هو كاين عندنا زين المهم زين تي في. هذا الاشتراك كاين فيه 3 شهور، كيجيب مده ديال 3 شهور، فيه اللايف وايضا في افلام ومسلسلات. هذا كيجينا المده ديال 3 شهور اللي كيشوف فيه. وكيجينا بواحد الخاصيه ديال اي تو سات، يعني حتى هي كيجينا ب 12 شهر. هذه اي تو سات يعني ابي تو ساتيليت، يعني كيتم التحويل البث من الانترنت الى بث عبر القمر الصناعي. كيستعملوا هذه الخاصيه هذه، كتعني انه كيتم تحويل البث من الانترنت يعني على شكل اي بي
او بروتوكول ديال اي بي الى بات عبر قمر اصطناعي، المهم تسمى الساتيليت. هاد القنوات كتحول لنا من السيرفرات ديال الانترنت كتولي تعرض لنا عبر القمر الصناعي. اذا هذه هي الميزه ديالها اللي كاينه في اي بي تو سات. بالنسبه للفي اي بي، راه هذا الجهاز هذا كيسيبورتي لنا في اي بي، يعني الا كان عندك شي اشتراك ديال الفي اي بي يمكن لك تدخل هذاك الاشتراك هنايا تاكتيفيه سواء 3 شهور ولا 6 شهور ولا عام. المهم عندك في اي بي راه كتخدم بها مرتاح، حتى هي راه كتخدم لك. المهم القنوات المهمه اللي عارفين، راكم عارفين القنوات اللي كنهضروا عليها كتخدم لك في اي بي. اذا بالنسبه للواي فاي قلنا راه انتجري في هذا الجهاز، يعني ما تحتاجش تخدم بكلي واي فاي. المهم قلنا ان جوده الصوره كتجينا فول اتش دي، وكتجي فيه واحد الخاصيه ديال اش 265. هذا كوديك، هذا الكوديك هذا وترميز كيعمل على ضغط الفيديو بطريقه ذكيه باش يعطيك جوده عاليه بحجم اقل. يعني واخا تكون حجم الصوره كبيره، يعني حجم الصوره الفيديو كبيره، ولكن كيضغط هذا الميزه هذه كتضغط لنا الفيديو باش تعطينا هذه الجوده عاليه بحجم اقل، يعني كتفرج بها عادي. خصوصا اذا كانت هاد بزاف القنوات كيجيو بهذه الميزه هذه. اذا كاينه فيه خاصيه اخرى كما قلنا الملتي ستريم، كاين بعض القنوات كيعطيونا الخاصيه ديال الملتي ستريم، غير نفس القناه وحده كتثبت من اكثر من ستريم. نفس القناه كتجينا بجوده الاتش دي ولا الفول اتش دي، وكاين اللي كيجيونا في 4K. المهم هذا ما فيهش 4K، ولا كتلقى بعض الخطرات نفس القناه كاينه ما محطوطاش في سيرفر واحد، كتلقى في بزاف السيرفرات. اذا بالنسبه للميزه اخرى كاينه فيه هي الاي بي اوديو، وكتعني انه يمكن لك تنقل الصوت عبر الانترنت باستعمال بروتوكول اي بي. المهم هذه كاينه بحال الراديو، بحال القنوات الصوتيه اللي كتجي تخدم بالاي بي، وايضا نقل الصوت بين الاستوديوهات عبر الانترنت. كاين خاصيه اخرى اللي كاينه في هذا الجهاز هذا، المهم هي كما كتشوفوا معايا دولبي ديجيتال بلاس، الاختصار ديال دي دي بلاس. دي كتلقاو دي دي بلاس، هذا هو الاختصار ديالها. المهمه ديالها انه كتعطيك صوت نقي مناسب للافلام والمباريات. الميزه ديالو انه كيعطيك صوت محيطي، وايضا جوده صوت نقيه وواضحه، وتجربه سينمائيه في التلفاز. هذه كتكون في بعض القنوات اللي كتكون فيهم هذا دولبي ديجيتال. اذا اخوان كما شفتوا معنا في هذا الفيديو هذا حاولنا ان نهضروا على الميزات اللي كيجيب هذا الجهاز هذا، وايضا الاشتراكات اللي كاينه فيه، بالاضافه الى انه تعرفنا على محتويات اللعبه، يعني شنو كيجي في هذه اللعبه، يعني من لي زاكسسوار ديالها. بالنسبه لهذا الجهاز راه متوفر عندنا في المتجر ديالنا مابوكس.ما، يمكن لكم تكوموندوه ديريكت من المتجر ديالنا مابوكس.ما، او يمكن لكم تكوموندوه ديريكت من الواتساب اللي كيظهر لكم في الشاشه. اللي بغى مرحبا به، يمكن له يتواصل معنا. الثمن ديالو هو 370 درهم، فين ما كنتي في المغرب يوصلك. والسلام عليكم.